الحاضنات، شلونكم حبيباتي؟ اخباركم؟ ان شاء الله زينين. هسه شنو؟ خابرتني عمتي، خالتي، أنا ما أحب كلمة عمتي، أم زوجي، قالت نطلع عندك شي، جو كلش حلو برا شمس. فقلت لها okay. احنا كنا متفقين على باكر، بس هسه ساعة 1 وخابرت قالت نطلع هسه عادي. قلت لها okay، بما انه ما عندي شي تعالي خلينا نطلع. فهسه راح ابدي اسوي شوية ميك اب، بدلت ونطلع، خليكم وياي. طلع عندي هنا شوية حبوب من بينه، هاي وهاي هنا، ما أعرف ليش. يمكن أنا أحب آكل أكل حار، يمكن من الفلفل حار، ما أدري. هسه بطلع شوية قطعة، راح أكمل ميك اب وأرجع لكم حتى يطول عليكم الفيديو. yes، وهسه كملت ميك اب، ها هي. ما احب اسوي اكثر من هيك شي بسيط ونازك. بدلنا وهاي اني وكوكو. hi كوكو. hi. شوفوا جمال الجو يخبل ما شاء الله، الشمس عالية. هذا المصعد جاي. يلا let's go. Oopsie. Tür schließt. Yes. Sperrengeschoss. Tür öffnet. وصلنا. وين خالة؟ خالة وينها خالة؟ خالة وينك؟ هلا خالة. يلا. لا. نروح نفتح المصعد بين ما تجي. لا قعدي عدل كوكو، قعدي عدل. yes بعد. شوفوا هسه اني بH&M نازلين بضاعة كلش حلوة. هاي الجنط حلوة، بس أنا تقريبا عندي هيك موديل. عندي من هاي هماتين نفس الشي. هذا حلو، هذا كلش حلو، بيجي وأسود، يعني لون محايد. هاي تخفيضات. هاي حلوة تجنن، كلش أحب هذا الجلد. يس. Hi hi. شوفوا اخذت هاي، كلش عجبتني، تجنن، طويلة وفرو، كلش حبيتها. شوفوا هنا مسوي لكم ترهيمة كاملة، الجنطة سوداء وهذا ذهبي، وتنسقون يا هذه او هذه، والشال. تطلع لحدي يعني ننزل بيها. جو بارد؟ لا good. لا والله ما عندهم شاي مو؟ قول له عيران، قول له شاي، قول له ماكو. انطيني هذا. العصير ما كملت ترى، هم بعد ما جبت glass، ما قلت لك جيب glass؟ لا اجيب. لا glass من كوكو. يلا. هاي كوكو جاي بمركاده. كافي؟ Okay. شربوا اللبن. لا. ما تردي؟ Okay. شوفوا اجت الايكيا، اموت على غراضه، نزاكة وبساطة، يجنن وجدا عملي. هاي أجواء الكريسماس تجنن، الناس كلها طالعة وتتسوق والزينة بكل مكان. ايه يلا لا توقعين. ايه هلا كوكو. هاي. كوكو، look كوكو، wow كوكو. هاي مو بجعة؟ I get you.